احبائي اخواتي اخواتي، انا دلوقتي في مرحله ولعت الفرن يا جماعه، وبحط العيش اهو في الفرن. اول حاجه دلوقتي ادي العيش اهو، الرغيف بتاعي ببتدي اقلبه. انا دلوقتي بطلع منه الرده بالراحه واحده واحده كده اهو، وببتدي اقلب العيش. بقلبه ازاي؟ بعمله كده، بجيبه على ايدي وبعمله كده. في حد ما بيقدرش يجيبه على ايده، ممكن يحطه على دوره ثانيه فاضيه ويعمله. تمام. بخلص منه الرده بالراحه واحده واحده. ببتدي اجيبه فين؟ وهف منه الرده كده، وابتدي اجيبه على المطرحه بتاعتي اهي. برده لو في زوايد رده ولا حاجه ظهرت عليه اشيلها يعني. بعد كده ابتدي ابخه بالميه، دي ميه من الحنفيه يا جماعه. تمام. ببخ وش العيش بالميه. ليه بقى؟ بيخلي الوش لامع وبيخليه يعلى، بيخليه يتنفخ يعني. وابتدي ايه؟ ارميه في الفرن. ادي مرحله ارمينا، برمي العيش في الفرن اهو يا جماعه. تمام. الرغيف بتاعي اهو هبتدي احطه. ماشي. واحط غيره بقى على طول، اشتغل ورا بعض ورا بعض كده، ادخل بقيه العيش. تمام. وابتدي ايه؟ اقلب العيش زي ما انا قلت كده اهو، واطلع الرده منه اهو. تمام. واجي يا جماعه العيش بتاعي اهو، احط برجعه تاني على المطرحه زي ما انا قلت، احطه على المطرحه تاني اهو. وابق عيش وش العيش بالميه، وادخله في الفرنه بتاعتي اهو. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ادي يا جماعه بسم الله الله اكبر اللهم صل على النبي. ادي الرغيف بتاعي اهو في مرحله ان هو ايه؟ اتنفخ خلاص يعني. وحتى لو بالفرد العيش مثلا ما حصلش ان هو اتنفخ معايا، عادي خالص مفيش اي مشكله. اللقمه بتاعته بتبقى حلوه وطريه، وبيتاكل برده مفيش حاجه بتترمي، لانه خمران كده كده شبعان في الخمور بتاعه. تمام. زي ما انا قلت كده اهو، بعمل العيش بتاعي بريحه واطلع منه الرده اهي بالراحه كده اهو. بس ما اضغطش يا جماعه على الرغيف، لو سمحتوا ما حدش يضغط على الرغيف، عشان الخمور بتاعه ما يفسدش يعني، او ما يهبطش. العيش لما يجي يستوي يبقى حلو. احط منه الرده. وادي زي ما قلت مرحله تانية اهو، بعمل ايه؟ ابخ وشه بالميه، عشان لما الميه دي بتخلي وشه لامع، لما بيطلع من الفرن بيبقى حلو لامع كده وجميل ما شاء الله يعني. وارميه في الفرن. الفرن طبعا تبقى درجه الحراره، لازم درجه الحراره تكون عاليه في الفرن. تمام. ممكن نعلي دي شويه، نعلي اللي بره دي عشان الفرن تعلى شويه. اللي بره تحت، اللي في النص اللي في النص كده. ايوه. علي النار. تمام. الانبوبه ايه؟ لسه جديده والله، بس خلاص خلاص. تمام. ادي يا جماعه العيش بتاعي، ابتدي ارمي واحده واحده كده اهو. تمام. بنقلب الرغيف بتاعي، اقلبه كده. تمام. عادي مفيش مشاكل يعني، بيتاكل عادي مفيش اي مشكله. واخلصه من الزوائد بتاعت الرده اللي فيه. تمام. عجينته عشان طريه، بصوا بتجري ازاي في الايد، بتجري عشان العجينه بتاعته طريه ولينه وجميله قوي. وايه؟ ارجع بيه تاني على المطرحه، واهف الرده منه زي ما قلنا، وابخ وشه تاني بالميه اهو. الميه دي بتساعد على انه يتلمع، يبقى الرغيف لامع كده وحلو. وبيبقى كده ايه؟ بيبقى بيتنفخ بقى الرغيف، بيتنفخ، بيبتدي يتنفخ اهو. اهو انا مطلعه منه دلوقتي، لسه مطلعه دلوقتي حالا. ادي اهو الرغيف بتاعنا بعد ما طلع من الفرن يا جماعه. تمام. اهو ادي شكل الرغيف ما شاء الله ما شاء الله. شكل الرغيف. هنطلع تاني من الفرن دلوقتي، هوريكم برده لو انتوا طالع من الفرن بيبقى طالع عامل ازاي اهو. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. العيش بدأ يتنفخ. ممكن نبص بصه على الفرن كده مع بعضينا. ادي العيش اهو يا جماعه في مرحله ان هو بايه؟ بيخمر، بيطلع، بيستوي. العيش لما بيستوي اهو بيبتدي يتنفخ اهو. طبعا ده لسه عشان ايه؟ يا دوبك انا عايزه اقفل عليه الفرن دلوقتي، لازم اقفل الفرن يا جماعه، ما خليتش الفرن مهويه. تمام. ادي العيش بتاعي، وهنكمل بقى بقيه الكميه يا جماعه ان شاء الله، وارجع لكم تاني ان شاء الله، ونشوف العيش بتاعنا بعد ما يخلص ان شاء الله باذن الله.